من كابتن خالد الرجابي الى كابتن تيسير الجاسم. كابتن تيسير، كابتن هو سؤال واحد بس، انت في البدايه بصراحه او السؤال الاول هذا، في البدايه انت الهدف الاول كنت ناوي تسويه اوفر ولا تسديده على مصطفى ملائكه بصراحه؟ لا تسجيل. لا كان والله كنت بلعب اوفر، ساعد الهواء راحت خلف الحارس. صراحه هدف ذكي يسمى يعني. لا ما هو ذكي، صدفه صراحه صدفه. كابتن، تاخر الفوز الاهلاوي، ما السبب؟ والله احنا تفاجئنا في الهدف الاول صراحه، يمكن في الدقائق الخمس الاولى كان يعني ما احنا متوقعين سيناريو المباراه حيبدا بالشكل هذا. انضغطنا اكثر، جرينا، صرنا نجري ورا النتيجه اكثر. ففريق هجر ما هو خسران شيء، متقدم، كان يلعب بهدوء. الحمد لله الشوط الاول جاء، خدمنا الحظ بالهدف، انتهى الشوط الاول 1-1. الشوط الثاني صراحه ايضا سيناريو غير معقول بصراحه، جاء هدفين فينا واحنا كنا مسيطرين على المباراه. الحمد لله قدرنا، احنا كان في اصرار من اللاعبين جميعا ان احنا نعدل النتيجه، والحمد لله كان ببالنا احنا نكسب المباراه، والحمد لله تحققت. كابتن، وعبر الزمان سنمضي معا، عباره جمهور الاهلي اليوم يرددها كثيرا، انتم كلاعبون 4 مباريات متبقيه فقط على الدوري منذ 29 عام، كلمتكم تيسير جمهور الاهلاوي. والله كل مباراه اصعب من الثانيه. شوف المباراه هذه ممكن اتفاق كانت اسهل من هنا. شوف اليوم عانينا كثير، يعني مباراه صعبه، كل فريق صعب. فريق هجر متاخر في الدوري، تعبنا كثير على ارضنا بين جمهورنا. فالمباريات الباقيه الاربع الباقيه صراحه مباراه نهائيه، كل مباراه تعني مباراه نهائيه. ان تدخل البطوله الاسيويه مع المنافسات المحليه سبب نوع من الازعاج والصعوبه والارهاق لكم كلاعبين تيسير؟ والله ضغط كبير بصراحه. اليوم بكره نرتاح، يوم نلعب تمرين خفيف، اللي بعده يعني ندخل معسكر. بصراحه ضغط غير طبيعي، كل 3 ايام مباراه، كل 3 ايام مباراه. تعبنا كثير بصراحه، لكن ان شاء الله باذن الله نتوج هذا المجهود على خير يا رب. شكرا تيسير. شكرا حبيبي. إذا كان ذلك حديث كابتن تيسير الجاسم. بالتأكيد هناك كامل الموسى وأيضا مصطفى ملائكة مع الزميل رياض المزهر. رياض، الكلمة لك. شكرا نايف. كامل الموسى نقول لك مبروك، رغم انه الاهلي كسبان الا انت ما انت راضي. اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على كل حال. اهم شيء 3 نقاط. صراحة صعبنا المباراة على نفسنا مرة كثير يعني بكل أمانة. التركيز كان جدا منعدم، خاصة احنا الدفاع نتحمل يعني اغلب الاهداف اللي جات في الباب. نقول الحمد لله، يمكن هذا درس يعني، يمكن الحمد لله يعني يمكن بانت شخصيتنا، خاصة بعد ما كنا متأخرين بالنتيجة 3-1. اعتقد قدرنا نرجع، وهذه برضو ميزة تحسب لنا. اعتقد انه علينا التركيز اكثر من كذا يعني في المباراة القادمة. اصعب اللحظات متى كانت؟ والله يمكن الصراحة اليوم ما ادري كم دقيقة لعبنا يعني في المباراة. يعني فريق هجر كثير يعني قاعد يطيح في الارض، ما ادري ايش يعني كثير، ما ادري كم لعبنا. المباراة كلها صعبة بكل امانة، خاصة يعني يمكن الضغط كان مرة يعني قوي، حتى يمكن الجمهور كان بيساندنا، بس في بعض الكرات كان بيسبب ضغط علينا برضو. واعتقد المباراة كلها صعبة، ويمكن بعد ما جبنا الثالث يعني كنا بنحاول نركز اكثر. كانت في ثغرات لكن ما بنستغلها بالشكل المطلوب. الحمد لله يعني الجول جاء في اخر الوقت، والحمد لله على كل حال. الخلل اللي كان في الدفاع اليوم ايش هو؟ والله انا اعتقد انه ما كنا منظمين زي السابق، وما نبغى نقول يعني الهوى اليوم، لكن بصراحة الكورة كانت يعني نتيجة للمدافعين بتتحرك كثير. نقول الحمد لله على الفوز، ولازم نركز أكثر من كذا المباراة. مبروك الفوز، بس نبغى نشوف ابتسامة الفوز. يعطيك العافية.